السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخصوص المقطع اللي تداول اللي اتهم فيه المهندس صبحي بترجي الشعب السعودي بالشعب المدلع وكفاية دلع و40-50 سنة نتدلع. أنا أحب أقول له يا سيدي المدلع هو الشخص اللي جالس على كنب قيمة الطقم حوالي 150,000 ريال من إيطاليا. المدلع اللي جدار بيته معامله من المخمل قيمة المتر 600-700 ريال. المدلع اللي جالس وخلفه اللوحة حقت الرسام العالمي فيليب دوفليه قيمتها 30,000 دولار. هذا هو المدلع يا سيدي. أما إحنا الشعب المدلع، أحب أعطيك تاريخ بسيط جدا للشعب المدلع. في خلال 50 سنة من 1948 إلى هذه السنة إحنا خضنا 7 حروب، والثامنة الآن شغالين فيها وربي ينصرنا إن شاء الله بقيادة سلمان الحلبي. الحرب الأولى كما تعرف تاريخ البلد أنا أقول لك عليها. الحرب الأولى 1948 فلسطين، الثانية 1967 مع مصر ضد إسرائيل، الحرب الثالثة حرب الاستنزاف، الحرب الرابعة 1973 مع إسرائيل مع مصر ضد إسرائيل العبور، حرب الوديعة الأولى، حرب الوديعة الثانية، حرب تحرير الكويت. الآن شغالين حرب مع الحوثيين في الجبهة الجنوبية. هل نحن شعب مدلع يا بترجي؟ الشخص المدلع والأخ المدلع والرجل المدلع اللي قافل شارع صاري، تمام، خط الخدمة في شارع صاري عشان يعمل بوابة المدخل القصر حقه، هذا هو المدلع. ومن هنا أنا أناشد سمو الأمير خالد الفيصل يرسل لجنة من البلدية ولا من الأمانة يشيلوا المهزلة اللي عاملها صبحي بترجي أمام قصره. الشارع من حق الشارع مشاع للناس، مو كل واحد عجبه خط خدمة يضم لقصره. الآن يرسلوا لجنة وعلى مسؤولية الكلام هذا، والصور موجودة والإثباتات موجودة. وأناشد خادم الحرمين بإرسال هذا الرجل إلى الجبهة الجنوبية الخطوط الأولى لمدة أسبوع فقط لا غير. نبغاه يتعسكر على كبر، بس إرسالية تأديبه، لا يرسل إنه يرجع لنا يقول لنا أنا بطل حرب. يرسل تأديب عشان يعرف منه الشعب المدلع، يستلم خفارات مع شبابنا المدلعين اللي في الجنوب عشان يعلموه أصول الدلع. وهذا الشيء اللي عندي. حاجة أخيرة يا صبحي، لو خادم الحرمين أرسلك للجبهة أنا أنصحك نصيحة لوجه الله، تأخذ معك حبوب إمساك، لأنه من صوت المدافع والقنابل والدانات راح يجيك إسهال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.